السلام عليكم. في الفيديو اللي فات شفنا فيه ليسباس فيكتوريال باش كنبينوا على واحد لونسومبل راه اسباس فيكتوريال. كيخصنا نبينوا على بزاف نتاع لي كونديسيون، كيخصنا نبينوا على 8 نتاع لي كونديسيون. هاد زيسباس فيكتوريال باش مزيان الا ديمونطرينا بلا واحد لونسومبل راه سوز اسباس فيكتوريال، راه داك الساعه نيشان راه اسباس فيكتوريال. دونك كتسهل علينا وباش سهله باش كنديمونطريو بلا واحد لونسومبل راها سو زيسباس فيكتوريال ما فيهاش بزاف، فيها غير دو كونديسيون اللي هما ساهلين بزاف. المهم هذا الفيديو هذا غادي ندير فيه هاد سو زيسباس فيكتوريال، غادي ندير فيه دي زيكزامبل بزاف على كيفاش راه كنخدموا به بزاف. اما الفيديو اللي فات ما كنخدموش به ديما، دونك غادي نبدا بعدا. دونك باش نديمونطري انا بلا واحد لونسومبل راها سو زيسباس فيكتوريال نتاع واحد ليسباس فيكتوريال اخر، الوغ ديما داك لونسومبل اللي كاين عندي مثلا انا باغي نديمونطري بلا راها سو زيسباس فيكتوريال، خص ديما هاد لونسومبل تاعي خاصها تكون عندي دون واحد لونسومبل اخرى اف، واللي هاد اف غادي نكون ديجا انا ياتي عندي في النص نتاع التمرين ولا نتاع ليكزام، ولا ديجا شفتها في الكود بلا اف بلس بوان راه اسباس فيكتوريال. دونك الا كانوا عندي هاد لي كونديسيون هادو بجوج، هادي الا كان عندي اف اي ان اسباس فيكتوريال وكان عندي او دون اف، ديك الساعه عاد غادي ندوز باش نديمونطري على واحد جوج نتاع لي كونديسيون اللي الا كانوا عندي صافي داك الساعه راه غيكون عندنا او راه سو زيسباس فيكتوريال، والا كان او راه سو زيسباس دونك الا كان عندي هاد الاو نتاعي راه سو زيسباس فيكتوريال نتاع اف، الوغ ديك الساعه نيشان غنقول بلا هاد لونسومبل نتاعي او راها ان اسباس فيكتوريال. دونك دابا ندوز لديك لي كونديسيون. الوغ انا راه ديجا عندي اف راه اسباس فيكتوريال وعندي او دون اف. شنو كنبين بلا او اي با فيد. هاد لونسومبل نتاعي هاد او راها ني با فيد. باش كنبينها ديما كيخصني نبين بلا الزيرو ديال اف، الزيرو نتاع داك لونسومبل اللي ديجا انا عندي اسباس فيكتوريال راها كاينه في او. وفي لا كونديسيون الثانيه شنو كيخصني نبين بلا كيلكو سوا واحد دو فيكتور منين، واش من او ولا من اف، من او من داك لونسومبل اللي باغي انا نبينها بلا راها سو زيسباس فيكتوريال، كيلكو سوا اكس يغريك دون او، و كيلكو سوا واحد الالفا من داك الكور كا اللي غادي يكون غادي تكون هنايا كا اسباس فيكتوريال كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات. كيلكو سوا واحد الالفا دون كا كيخصني نديمونطري بلا الفا اكس بلس يغريك دون او. دونك هادو هما اللي كنديمونطري بلا او راه ني با في، او كنديمونطري بلا كيلكو سوا اكس يغريك دون او كيلكو سوا الفا دون كا راه الفا فوا اكس بلس يغريك راهم دون او. الوغ هذه هي الديفينيسيون نتاع اها، وزيد عليها واحد الحاجه اللي قلت بلا الا ديمونطرينا بلا راه هاد لونسومبل هادي راها سو زيسباس فيكتوريال، الوغ داك الساعه نيشان راها او راها اسباس فيكتوريال. دونك غادي نزيدها هنايا الا كان او سو زيسباس فيكتوريال، دونك راه عندنا ليكيفالونس مع او اسباس فيكتوريال. دونك فاش كنخدموا حنايا هاد القضيه ديما، مثلا كيجي هو في النص نتاع التمرين في التاهي ولا في ليكزام، و ديجا كيعطيك في الاول مثلا بلا راه هاد اف مثلا
راه ان كا اسباس فيكتوريال. كيزيد لك هاد الاف وشنو كيجي كيسولك؟ ما كيقولكش ديمونطري ليا بلا او راه سوز اسباس فيكتوريال، لا، ديمونطري لي بلا او راه اسباس فيكتوريال. ديك الساعه انت شنو كدير؟ بلاصه ما ديمونطري على او راه اسباس فيكتوريال وديمونطري على داكشي اللي شفنا في الفيديو الاول كامل، شنو كتمشي كتشوف بعدا؟ كتشوف اول حاجه بعدا اول حاجه راه كاينه عندنا اف راه اسباس فيكتوريال. غتشوف ثاني حاجه واش او واش كاينه دون اف ولا ما كايناش. الا كانت في اف الوغ صافي ديك الساعه غادي تمشي وديمونطري على هاد الجوج. الا ما كانتش في اف صافي ديك الساعه خصك ضروري ديمونطري بلا او راه اسباس فيكتوريال. وكاينين دي كا اللي ما كيزيدكش هاد، خصك انت تجيبها من راسك. هاد اف بلس بوان ما كيزيدهالكش، خصك انت تجيبها بداكشي اللي شتي في الكور. على بديش راهم ديجا عندنا دي زيسباس فيكتوريال اللي باينين، مثلا سي حنا كنهضروا على سي بلس بوان، هذا راه اسباس فيكتوريال. الا كنا كندويو على لي ماتريس ام دو ان، لي ماتريس اللي فيهم دو لين او دو كولون، هذا راه اسباس فيكتوريال. المهم راه كاينين بزاف راكم كتشوفوهم في الكود اولا غادي تدور عليهم، راه كاينين دي زيكزومبل نتاعهم بزاف. دونك ديما باش ديمونطري انا على واحد لونسومبل راها اسباس فيكتوريال، اول حاجه نديرها نمشي نشوف واش ممكن انني نديمونطري عليها بلا راها سو زيسباس فيكتوريال. الا ديمونطريت عليها دونك ديك الساعه نيشان غادي نجي وغادي نقول بلا او راه اسباس فيكتوريال. الا ما كانش عندي كيفاش ندير باش نديمونطري عليها راها سو زيسباس فيكتوريال، دونك ديك الساعه خصني نديمونطري بلا او راه ان اسباس فيكتوريال. المهم هذه مشات. دابا غادي ندير هنايا واحد ليكزومبل غادي نجمع فيه بين الفيديو اللي فات وبين هذا الفيديو وتشوفوا علاش كنت سيستي على هذه بزاف. دونك صافي غادي نكمل. نشوفوا هنايا شي واحد ليكزومبل باش غيبان لنا داكشي مزيان. قال لك ليكزومبل الاول مونطري كو هاد الار 2 اللي شفنا في الفيديو الاول راني ديمونطريت عليها اي ان ار اسباس فيكتوريال سور ار. دونك هادي راني ديمونطريت عليها. في لا كيسيون الثانيه عطاك واحد لونسومبل او اللي هي على هاد الشكل نتاع هاد لي زيليمون اكس موان اكس افيك اكس دون ار، وعطاك واحد لونسومبل الثانيه اللي هي اف اكس اكس افيك اكس دون ار. هنا عطاك اكس موان اكس وهنا عطاك اكس دون ار. وقال لك ديمونطري ليا بلا هاد او و اف راهم دي اسباس فيكتوريال. دابا انت الا جيتي هنا باش ديمونطري ليا بلا او و اف راهم دي اسباس فيكتوريال، غادي تبات هنا خصك ديمونطري على هادي 8 تاع لي كونديسيون فيها وهادي فيها 8. دونك خصك ديمونطري انت على 16 كونديسيون. خصك غير مع هاد او و اف واحد نص ساعه تاع المكانه صافي ديك الساعه يمشي في الوقت. دونك انت ديجا منين زاد لك في الكيسيون الاولى قال لك ديمونطري ليا بلا ار 2 بوان بلس راها اسباس فيكتوريال. دونك ديك الساعه راه عطاك داك لونسومبل اللي شفنا في ليكزومبل اللي فايت اف، ها هي اف نتاعك راه عطاك بلا اف بلس بوان راها اسباس فيكتوريال. دونك هذه راه كاينه. زيد وزيد عليها منين كنكونوا خدامين في هاد ار 2 راه واحد ليليمون اللي كيكون عندنا في ار 2 راه عنده دو اوردوني، عنده اكس و ايغريك. دونك الا جيتي انت كدير واحد كومباريزون بين هاد لي زونسومبل هادي غادي تلقى حتى لونسومبل او راه فيها جوج نتاع لي كوردوني. عندك هنايا هاد اكس و ايغريك، غير هنايا عندك داك ليغريك نتاعك هو موان اكس، وبالنسبه لاف عندك اكس اكس، هنايا عندك داك ليغريك هو اكس متساويين.
دونك بلاص حنا غنبينو هاد الجوج راهم اسباس فيكتوريال، غنبينو بلا او و اف راهم دي سو زيسباس فيكتوريال نتاع هاد لونسومبل هادي. المهم اول حاجه غادي نديروها راها عندنا او راها دون ار 2. هادي حاجه باينه، علاش؟ على دوز ار 2 هي لونسومبل ار 2. شنو هي اكس y avec x y دون ار. واش عندنا هاد القضيه على او وعلى اف ولا ما عندناش؟ عندنا، لحقاش هنا عندك اكس موان اكس غير بلاص y عندك موان اكس، و اكس دون ار حتى هنا اكس غير بلاص y عندك اكس، وهنا اكس دون ار. دونك راه او راها دون ار 2 و تا اف راها ار 2. المهم انا غنبدا ب او عندك الساعه ونص. دونك صافي هادي راها عندي. دونك دابا خصني نديمونطري على الكونديسيون الاولى وعلى الكونديسيون الثانيه. الوغ خصني نديمونطري بلا هاد لونسومبل نتاعي راه ني با فيد، و باش كنديمونطريو عليها قلنا ديما كنبينو بلا الزيرو نتاع لونسومبل نتاعنا اف اللي هي ار 2 في هاد الكا هادي راها دون او. وفي لا كونديسيون الثانيه كناخدو اكس y دون لونسومبل نتاعنا او، وكنديمونطريو وكناخدو الفا في داك الكور ديالنا كا اللي هو ار، وكنديمونطريو بلا الفا اكس بلس y راها اصبح لنا دون او. هادشي اللي غادي نديمونطري انا دابا. واش عندنا الزيرو نتاع الار 2 واش كاين في او؟ واش كاين في او ولا ما كاينش؟ الزيرو نتاع الار 2 هو 0 0 0 0.